Hello, my dear student. I hope you all fine. I am Mr. Mohamed Talat, and today we will start our topics of the second term. The first lesson called types of livers. Types of livers يعني أنواع الروافع. هنعرف النهارده يعني إيه livers وهنعرف يعني إيه التايبس بتاعتها وإزاي بنقدر نستخدمها. Long time ago, man invented many simple machines to help him to perform heavy tasks more easy. من وقت طويل جدا الانسان بيستخدم ادوات وقدر ان هو يصنع ادوات علشان تسهل عليه الحياة بتاعته. The most common simple machines are called levers. اكتر الحاجات المنتشرة اللي بتسهل علينا حياتنا حاجة اسمها levers. والساينتست اللي اكتشف الليفرز دي كان اسمه ارشميدس. طب انا لسه برضو معرفتش يعني ايه levers وبرضو لسه محتاج اعرف examples على levers. examples على levers مثلا النات كراكر اللي احنا بنفتح بيها النتس المكسرات زي البندق، السيسرز المقص، التويزرز. تمام. طيب تعالوا بقى نعرف what is the definition of lever. lever it's rigid bar may be straight or curved that rotates around fixed point called fulcrum and is affected by an effort force and resistance force. Again, its rigid bar may be straight or curved that rotates around fixed point called fulcrum and it's affected by an effort force and a resistance force. يعني ايه بقى الليفر؟ دي عبارة عن rigid bar. rigid bar يعني ساق ممكن يكون straight or curved يكون مستقيم او متني. rotates around fixed point يعني بيلف حوالين نقطة ثابتة. النقطة الثابتة دي احنا هنسميها فيلكرم، وفيلكرم يعني محور ارتكاز، يعني اكنه السنتر بتاعي، اكنه موجود في النص. and affected by effort force and resistance force. يعني ايه effort force؟ الجهد اللي انا ببذله الافورت. resistance دي resistance يعني مقاومة، يعني resistance of the tool. مثلا لو انا ماسك السيسرز هلاقي ان السيسرز انا عندي الافورت فورس بتاعتي هتبقى مكان ما انا بضغط على السيسر. الفلكرم دايما بيبقى ايه؟ البوينت اللي عندها السنتر، البوينت اللي في النص اللي بتربط التو بارتس بتاعت السيسرز. طب فين بقى الريزيستنس؟ الريزيستنس هتبقى عند المكان اللي انا هقص بيه الحاجه، مكان ما انا هقص كده اللي هو عند زي السلاح بتاع السيسر، هي دي هلاقي عندها ايه؟ الريزيستنس. So the lever it's rigid bar straight or curved that rotates around fixed point called fulcrum and is affected by an effort and resistance force. In this slide we will know that what's meant by resistance force, effort force and fulcrum. Number 1, resistance force المقاومة. It's the force resulted from the weight of the body that we want to move. المقاومة اللي بتتكون نتيجة الوزن بتاع الجسم اللي انا بكون عايز اعمل له move او ان انا هضغط عليه. It's force resulted from the weight of the body that we want to move. اي body بيكون ليه weight. الويت ده بيعمل resistance علشان لما يجي حد عايز ايه؟ عايز يعمل له move. For example لو انا تخيلت مثلا ان عندي ولدين، في ولد بيحاول يزق ولد تاني، فنتيجة ان هو بيزقه هيكون عندي كده بيعمل ريزيستنس. الشخص اللي هو بيتزق ده هيعمل ريزيستنس. اوكي، فكده هقول ان هو عنده ريزيستنس فورس. نمبر 2 effort force. effort force يعني قوة الجهد او الجهد اللي البيرسون بيعمله. It's the force that is exerted by a person to equilibrate the resistance. يعني ايه؟ ده عبارة عن الجهد اللي الشخص بيبذله عشان يعمل equilibrate ان هو يعادل او يكافئ الريزيستنس. لان احنا قلنا ان اي بادي عنده ويت، والبادي ده هيكون بيعمل ريزيستنس، فانا المفروض ان انا هعمل effort force عشان تعمل equilibrate between the resistance and my effort. عشان كده احنا بنقول an effort force it's the force that is exerted by a person to equilibrate the resistance. Number 3 fulcrum. fulcrum it's point fixed point، هي نقطة ثابتة which the bar rotates around it.
احنا قلنا في السلايد اللي فات ان الفلكرم ده عباره عندي زي اكنه السنتر، هو الحاجه اللي في النص اللي هلاقي عندي التو بارز بتاعه اللي هو الليفر هتتحرك حواليها. عشان كده احنا بنقول ان الفلكرم it's fixed point where the bar rotates around. There are many types and many examples of levers. The examples of levers like seesaw, wheelbarrow, hammer, bottle opener, nutcracker. وبعد كده احنا هنتعلم ازاي اقدر احدد البوزيشن بتاع الفلكرم والريزيستنس فورس and effort force. Levers have many importance. From the importance of lever, number 1, increasing force. Increasing force, there some levers save the exerted effort by using a small force to move heavy loads and make a great effort, like nutcracker and wheelbarrow. يعني الليفرز بتقدر تعمل increasing للفورس عن طريق ان انا بعمل small effort، عشان هي بتعمل سيف للإفورت بتاعي، فانا بعمل small effort يعني بعمل مجهود صغير، وبالتالي هي بتديني ايه؟ بتديني great force، تديني قوه كبيره. عشان كده احنا بنقول عليها increasing للفورس اللي تقدر تعمل move للهيفي لودز. زي النت كراكر، لما باجي افتح مثلا بندق اي نت انا بعمل small effort. الليفر بقى بتدي فورس كبيره تقدر ان هي تكسر الايه؟ المكسرات. تاني حاجه الويل بارو انا برضو بتعمل سيف للإفورت بتاعي، فانا ببذل إفورت صغير وهي بتعمل فورس كبيره فتقدر تعمل موف للهيفي لودز. The second importance of lever, increasing the distance. Where some levers allow exerting force for a small distance to move an object for long distance, like the manual broom. بمعنى ان انا عندي some levers، بعض الليفرز دي بتسمح ان هي بتاخد الاكزerted فورس اللي هو الافورت بتاعي لديستانس صغيره وتعمل موف للاوبجكت اللي انا عملت عليه الجهد ده لان هو يتحرك large distance او longer distance. زي مثلا الاكزامبل اللي عندي المانوال بروم. احنا لما نيجي مثلا نستخدم مانوال بروم عشان اكنس الدست بقى والساند وكده واللي هو التراب، انا بعمل ايه؟ بعمل افورت بتاعي فبحرك سمول ديستانس، بستخدم المانوال بروم عشان احرك التراب ده لمسافه صغيره. المانوال بروم بتحرك التراب لمسافه اطول، فعشان كده احنا قلنا ان some levers increasing the distance by allow exerting force for small distance to move an object for long distance. تمام. Number 3, increasing the speed. Where some levers increasing the speed of object that we infected on او اللي هو efforted on. يعني انا عندي بعض الليفرز بتقدر برضو ان هي تزود لي تزود لي السبيد بتاعت الاوبجكت. like the hockey pad. لما بنستخدم الهوكي باد ان احنا نشوط بيها الكوره، فانا كده بعمل انكريز للسبيد بتاعت الاوبجكت اللي هي البول. الاكزامبل اللي عندي على increasing the speed hockey pad. Number 4, moving force from one place to another. We use some levers to move force from one place to another. الإكزامبل اللي عندي manual broom. The force of your hand moves from one place to another to collect the gear bag without bending. يعني ايه؟ لما احنا بنستخدم المانوال بروم اللي هي المقشه، احنا كده بنعمل موف للفورس. الفورس دي بتتنقل منين؟ بتتنقل من ايدي، لان ايدي هي اللي عملت الايه؟ عملت الافورت مكان ما انا بمسك المقشه. طيب هل انا التراب بيبقى فوق؟ لا، ده التراب بيبقى تحت على الجراوند. فايه اللي بيحصل؟ المانوال بروم بتعمل موف للفورس from my hand to the gear bag to collect the gear bag without bending، من غير ما انا اضطر ان انا انحني علشان اجمع انا الايه؟ اجمع التراب ده. فهي كده دلوقتي عملت moving للفورس from one place to another place. Number 5, accuracy in performance. دقة في الاداء. دلوقتي مثلا لو انا عندي شخص بيتعامل مع ادوات، والادوات دي جواها او بتتكون من small parts او very tiny parts، اجزاء صغيره جدا جدا جدا، فيبقى محتاج تول تديله accuracy in performance. So some levers are used to pick up a very small object. بنستخدم بعض الليفرز علشان اعمل بيك اب للاوبجكت الصغيره جدا جدا جدا، زي مثلا الواتش ميكر.
الشخص اللي بيصنع الساعات او اللي بيصلح الساعات، البارتس بتاعت الواتش بتكون صغيره جدا، فبيبقى محتاج تول تساعده ان هو يقدر يتعامل معاها ويقدر يمسكها، لان طبعا صعب ان احنا نمسك الاجزاء الصغيره دي بايدينا. like tweezers، يبقى الاكزامبل اللي عندي in accuracy and performance tweezers. Number 6. Avoid dangers. Avoid dangers ان احنا هنتجنب المخاطر. How? Where some levers are used to pick up hot, cold and poisonous material like cool or ice holder. عندي شوية levers، some levers. الليفرز دي انا بستخدمها عشان اعمل pick up، امسك او اتحكم في الهوت cold and poisonous material. لو مثلا بتعامل مع مادة ماتيريال بتكون هوت، اكيد مش همسكها بايدي، او cold very cold نفس النظام، او poisonous ماتيريال ما ينفعش انا برضه امسكها بايدي. فبنستخدم ليفر علشان اقدر اعمل بيك اب للماتيريالز دي، زي الكول هولدر او الايس هولدر. دايما كده مثلا في العيد لما بنيجي مثلا هنشوي او هنعمل حاجه، ما بنتعاملش مع الكول اللي هو الفحم بايدينا، عشان ده بيكون هوت، بيكون فايرد، بيكون مولع، فبنستخدم الكول هولدر to avoid dangers. There are many types of liver. Types of liver classified into 3 types according to the position of effort force, resistance force and fulcrum. يعني اماكن بتاعه الفولكرم والريزيستنس فورس والافورت فورس هي اللي بتحدد لي التايب بتاع الليفر، بتحدد لي نوع الليفر. نمبر 1 the first class liver. اول نوع من الليفرز first class liver. طيب انا بقى هعمل ايه؟ انا هحدد الاماكن بتاعه كل بوزيشن منهم عشان اقدر احدد النوع بتاعه. The definition of first class liver: they are levers that have the fulcrum. وهندي الفولكرم symbol O between the effort force وهنديها symbol F and resistance force وهنديها symbol R. Again, they are levers that have fulcrum between effort force and resistance force. يبقى انا لما اشوف الليفر اللي قدامي والاقي ان الفولكرم موجود ما بين الافورت فورس والريزيستنس فورس، هقول عليها فيرست كلاس ليفر. من ضمن الاكزامبلز اللي عندي على الفيرست كلاس ليفر لايك سيسرز، بلايرز، البنسرز، المقص والقصافه والزراديه اللي احنا بنستخدمها، وكمان الووتر بامب والهامر كلاو والبدال والسيسو اللي هي المرجحه. We have many examples of first class liver. Again, first class liver, they are levers that have fulcrum between resistance force and effort force. The second type of levers, second class levers. They are levers that have the resistance force between effort force and fulcrum. لو ناخد بالنا احنا قلنا في الفيرست كلاس ليفر الفولكرم هو اللي كان ما بين الافورت فورس اند ريزيستنس فورس. المره دي في السكند كلاس ليفر لا، الريزيستنس فورس بتوين effort force and fulcrum. For example stapler دباسه، ويل بارو. لو مثلا بصينا على الويل بارو هنلاقي ان الفولكرم عندنا اللي هو البوينت بتاع اللي هي الفيكسد بوينت، النقطه الثابته اللي هو بيرتكز عليها، هتبقى عند الويل، عند العجله. والافورت ده مكان ما انا بمسك الويل بارو، ده الافورت اللي انا بعمله. طب الريزيستنس، احنا قلنا ان الريزيستنس ده بيكون ريزلتد من الويت بتاع الاوبجكت اللي انا عايز انقله، فاكيد هيبقى موجود عندي في النص اللي هو مكان ما بنحط مثلا الساند او البراكس. عندي برضو اكزامبلز تانية على السكند كلاس ليفر زي البوتل اوبنر اللي هي اللي احنا بنفتح بيها الازايز بتاعت الحاجه الساقعه، زي النات كراكر. برضو لو جينا بصينا على النات كراكر هنلاقي ان الريزيستنس between fulcrum and effort. So it second class liver. The definition of second class liver again, they are levers that have resistance force between effort force and fulcrum. The third type of levers, third class levers. In the third class levers, they are levers that have the effort force between resistance and fulcrum. يبقى احنا قلنا في الفيرست كلاس ليفر fulcrum between resistance and effort. In second class lever resistance between fulcrum and effort. لكن في الثيرد كلاس ليفر المره دي بقى الافورت فورس هي اللي ما بين الريزيستنس اند fulcrum. يعني هلاقي الافورت هو اللي في النص، انا بعمل الافورت بتاعي في النص. طب ازاي عشان اقدر افهم اكتر؟ فور اكزامبل المانيوال بروم، المقشه.
احنا لما بنيجي نمسك المانيوال بروم بسندها على ايد، فده بالنسبه لي هيبقى هو الفلكرم عشان دي الفيكسد بوينت. وبعد كده بعمل ايفورت من النص لما نيجي نحرك الحركه بتاعت لما نيجي نقنص مثلا، والريزيستنس اكيد هيبقى عند الجير باج عند التراب. فور اكزامبل برضو تاني التويزرز. التويزرز احنا بنيجي نستخدمه فهلاقي ان الفلكرم هو الفيكسد بوينت اللي بتكون بتربط ما بين التو بارتس بتاعت التويزرز. طب والايفورت بتاعي، الايفورت بتاعي في النص مكان ما انا بضغط عند التويزرز. والريزيستنس هيكون الحاجه اللي انا بقى بمسكها، الويت اللي انا بمسك بيه التويزرز. تمام. برضو عندي الايس هولدر ده نفس النظام، ثيرد كلاس ليفر. وكمان الهوكي باد والفيشنج تولز. ليه؟ لان كل التولز دي هلاقي ان الافورت فورس between resistance and fulcrum, so they called third class lever. Finally, how to determine the type of a lever. To determine the type of a lever, number one, we have to determine the position of effort force, resistance and fulcrum. علشان احنا قلنا ان اي ليفر بلاقي فيها ال 3 بوينتس دول، يبقى انا الاول محتاج احدد مكان الفلكرم والeffort force والريزيستنس. Number two, identify the midpoint of lever. انا هشوف مين فيهم النقطة اللي في النص، علشان احنا اتفقنا ان الميد بوينت هي اللي هتحدد لي التايب اوف ليفر. Number three, determine the type of lever. لو لقينا ان الفلكرم هو عند الميد بوينت يبقى دي فيرست كلاس ليفر. لكن لو لقينا ان الريزيستنس هي الميد بوينت سكند كلاس ليفر. لكن لو لقينا الافورت هي الميد بوينت يبقى ده ثيرد كلاس ليفر. يبقى احنا كده اتكلمنا على الديفينيشن اوف ليفرز، واتكلمنا على types of levers and we have many examples of levers، واخر حاجه خالص اتعلمنا ازاي نعمل determination للtype of lever. That's for all. Thank you.